Donc bien sûr, la longueur, c'est en fonction de x, la surface en fonction de x, et le volume en fonction de x. On a 2 plus x, le A c'est le point, ou le point c'est le point 15. C'est-à-dire que la droite, le segment là, a une partie fixe, la partie fixe, ou la partie 4. C'est une variable. Elle fait le x, fait la variable. Il a le x 1, je vais dire le plus 1, il y a de la date plus 15, parce qu'on 18. D'accord, il a le x. Le x, il a un juge, on va dire c'est un peu les supports de le support de la caméra. Le support هنايا نقدروا نهزوه مثلا الا فتحنا هنايا سي فاريابل لا هوتور ديالو فاريابل نقدروا نهزوها كنقدروا نهبطوها على حساب حنا شنو بغينا داكور دونك هنايا سي لا ميم شوز اول حاجه غادي نحاولوا نحسبوا هادو لي دوني هادو اللي ديجا كنا كنعرفوا نحسبوهم ديجا بحال لو ال اكس لا لونغور ولا حتى شحال كتساوي ليا سي 15 بلس دونك سي هاد لا لونغور بلس هاد لا لونغور كل ما كنفاريو هاد العدد كيتفاري لينا ديك لا لونغور هادشي علاش كنقولو ديك لا لونغور ما عندهاش واحد القيمه elle est en fonction بدلالة x elle est en fonction de x ونقدروا نزيدو نحسبوها هنايا ال x شحال كتساوي لنا 15 بلس 2 هي 17 بلس x داكور دونك هنايا بغينا نحسبوا لا سيرفاس ديال ان ريكتونغل لا سيرفاس ديال لو ريكتونغل شنو كتساوي ليا سي لا لونغور فوا لا لارجور لا لارجور ديالي هي x moins 1 et la longueur c'est x plus 3 نقدروا نزيدو بيان سور قرينا النشر التعبير دونك لو ديفلوبمون اون بو ديفلوبي هاد العمليه شنو غادي تعطينا x كاري plus 3x moins 3 donc شنو غادي تعطينا هنايا سي x كاري plus 2x moins 3 d'accord هادي شنو هي سي لو s de c'est la surface en fonction de x كل ما بدلنا القيمه ديال هاد x la surface ديال لو ريكتونغل كتبدل سواء ديال صغار سواء ديال كبار très bien le volume شنو هو الفوليوم comment on calcule le volume كيفاش كنحسبوا الفوليوم طول في العرض في الارتفاع داكور طول ديالها غادي نمشي هذه اللي عطينا لي ديمونسيون ديالها هاد لا بارتي هادي هاد لا بارتي عطينا لا سيرفاس ديالها شنو هي لا سيرفاس ديالها هي x plus 2 fois x fois l'irtifa fois la hauteur donc ça fait c'est x plus 2 fois x fois l'irtifa fois x plus 3 نقدروا هنايا نزيدو نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون هادي donc نشر هنايا x على هادي donc ça fait x fois x c'est x carré x fois 2 c'est plus 2x donc انا درت النشر ديال هاد لابارتي الاولى وخصني نضربها في x plus 3 donc c'est x au cube plus x carré fois 3 c'est 3x carré plus 2x carré plus 6 donc le volume en fonction de x, pour simplifier l'expression, il y a x au cube plus 5x carré plus 6x. Après, donc il a هنايا ان كل حاجه حسبناها كل غروندور حسبناها حنا لا لونغور سي عندها ديمونسيون وحده لا لونغور عندها ديمونسيون وحده لا لونغور كتمشي خط واحد داكور دونك شنو لقينا فيه هنايا 1 اكس ولو دوغري ديالو هو واحد اكس اس واحد داكور سي اكس اس واحد
إذا مشينا لا سيرفاس شنو عندها العلاقة؟ عندها علاقة بالطول والعرض، يعني عندها العلاقة بالدو ديمونسيون، داكوغ؟ يعني جوج ديال الأبعاد، البعد الأول هو الطول مثلا، والبعد الثاني هو العرض. دونك شحال لقينا هنايا؟ لقينا أن هاد لا سيرفاس عندها علاقة باش بإكس أو كاري، لو دوغري ديال إكس شحال هو؟ 2. داكوغ تري بيان. F le volume شنو هو؟ سي هو 3D. اش كنقول كنتفرجوا شي حاجه 3D، سيتادير ما كتشوفهاش غير في ليكرون بلا بحال هكا، كتشوفها اون 3 ديمونسيون، كتشوفها حداك، داكوغ؟ اون 3D سي بحال كاع الحويجات العينين ديالنا مثلا ولا هادشي اللي كنعيشوه، سي كنعيشوه اون 3 ديمونسيون نورمال، داكوغ؟ دونك اون 3D شنو لقينا لو فوليوم كيساوي هي؟ سي ان اكس افيك ان دوغري 3، داكوغ؟ دونك هنايا عندنا une seule dimension, la longueur, 2 dimensions, la surface, 3 dimensions, c'est le volume. D'accord? Ça fait? Vas-y, Anas. Donc, on a le qui s'appelle L de x et S de x et V de x, sont des polynômes. Qui sont des polynômes. Ça fait? Donc, هادشي اللي حسبناه هنايا هذا كيتسمى ان بولينوم. هاد الاكسبرسيون هاد التعبير في الرياضيات كنسميوه ان بولينوم. هذا سي ان بولينوم وهذا اوسي سي ان بولينوم. دونك عندنا لقينا 3 بولينوم. Il y a aussi le degré كل بولينوم عنده ان degré. Donc le degré ديال ال اكس شحال لقينا؟ Le degré ديال ال x قلنا لقينا une seule dimension, donc c'est le degré dialo هي واحد. Le degré de s de x شحال هو le degré ديال هذا البولينوم؟ لقينا انه مرتبط x au carré، donc مرتبط ب 2. Donc كنقول ان le degré de sx c'est 2 et le degré de v de x شحال لقينا le degré de v de x عندها علاقه باش ب 3. D'accord? Donc le degré ديالها هو 3. Donc d'abord normalement شنو درنا؟ عطينا l'expression ديال دي polynômes ونقدروا نعرفوا حتى le degré de chaque polynôme. Après, donc le degré de chaque polynôme. Très bien. Donc voilà, on ajoute نزيدو شي شويه في le cours ديالنا. Donc شفنا le polynôme، شفنا le degré ديالو. Donc les polynômes, ou le polynôme, c'est qu'on a toujours واحد الحرف mais تيكون بدلالة x, d'accord? مثلا بغينا la longueur حسبنا ليه رمزنا ليه بغينا la surface رمزنا ليه s، بغينا le volume رمزنا ليه v. En général كنرمزو للبولينوم بواحد العدد p en fonction de x. وكيفاش كيتكتب هاد لو بولينوم؟ سي كيتكتب على الشكل ديال واحد العدد مضروب فاش؟ مضروب في واحد الاكس، وهذا الاكس هذا تيكون عنده ان دوغري كيلكون، يقدر يكون عنده دوغري 1 دوغري 2 دوغري 3، ممكن يكون عنده حتى دوغري ان، داكوغ؟ وهذا يكون هذا هو الكويفيسيون اللي مرتبط، هذا ان هو لو كويفيسيون كيتسمى لو كويفيسيون اللي مرتبط باش بلو اكس ان بلس مثلا هنايا شنو عندنا؟ x à la puissance 3 plus 5x à la puissance 2 plus 6 x à la puissance 1. Donc le degré يقدر يكون تيهبط، c'est-à-dire يقدر يكون عندنا لو دوغري ديال x، عندنا x n هذا هو لو دوغري الكبير. لو دوغري اللي كيكون تيسميو شنو هو؟ سي لو دوغري n moins 1، وهذا غادي يكون هو الكوفيسيون n moins 1، d'accord? Plus à n-2 fois x plus n-2 حتى لاش ممكن نوصل؟ كنوصل حتى لاش؟ ممكن نوصلو حتى ل a معين، واحد لو a كنسميوه ان بي، واحد لو كويفيسيون مضروب في x أس واحد بلس دي فوا كيقدر يخرج لينا هنايا شي عدد. x carré plus 2x plus 3 مثلا، داكوغ؟ وشنو هي هاد 3 هي 3 ممكن نقولو مضروبة في x
أس صفر. داكور. إكس أس زيرو شحال هي؟ هي واحد. 3 في 1 هي واحد. داكور. بلوس هنايا دونك بلوس نقولو واحد العدد نسميوه مثلا سي زيرو، واحد لا كونستانت بلوس واحد لا كونستانت. دونك لي بولينوم اون جينيرال كنرمزو ليهم بهاد يعني كيكون عندهم هاد الترتيب. لو اكس بدي دوغري ديفيرون. داكور. لو اكس بدي دوغري ديفيرون. هاد الاعداد هادو لو ان موان 1 بي اتسيتيرا هادو تيتسماو شنو سميناهم؟ لي كوفيسيون. تيتسماو لي كوفيسيون ديال لو بولينوم. دونك راه مهم هاد l'introduction de la série ce sont les coefficients du polynôme, ou bien sûr le degré du polynôme. Normalement ce sont des degrés, ce sont des degrés, ce sont des degrés. Le degré du polynôme. Le degré P de x n. Donc c'est un polynôme de degré n. D'accord. Donc on a le polynôme, on a le degré d'il. D'accord. Nous avons l'égalité de deux polynômes. L'égalité de deux polynômes. C'est-à-dire, supposons on a juste des polynômes. Un exemple. On a juste les polynômes. مثلا P de x كتساوي لنا AX أس je sais pas AX أس 3 plus BX أس 2 plus CX plus D. On a le polynôme KX كيساوي مثلا A' X أس 3 plus B prime x أس 2 plus C prime x plus D prime. Supposons qu'il y a des juges ديال لي بولينوم. بغينا نشوفو هاد الجوج ديال لي بولينوم فوقاش يكونوا متساويين. شنو هي لا كونديسيون باش يكونوا متساويين دو بولينوم؟ دونك دو بولينوم عندنا بي دو اكس غادي نقدروا نقولوا انها كتساوي ك دو اكس فوقاش خص يكون عندي جوج ديال الشروط، جوج ديال لي كونديسيون. اول حاجه خص يكون عندهم لو ميم دوغري، خص يكون عندهم لو ميم دوغري. الدوغري ديال البولينوم اول حاجه خصنا الدوغري ديال البولينوم بي دو اكس يكون تيساوي الدوغري ديال البولينوم ديال ك دو اكس. ثاني حاجه خصنا لي كويفيسيون ديالهم دو بولينوم خصهم يكونوا تساويين sans règle. نعطيو ان اكزومبل. مثلا soit P de x كتساوي deux x carré moins 3x plus 1. ونعطي واحد kx كتساوي لنا كتساوي لنا ax carré plus b plus 1 x plus c. D'accord. شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نحددو لو a et le b et le c باش يكونوا هاد لي دو بولينوم متساويين. داكور. دونك هاد p de x غادي تكون كتساوي ليا k de x قلنا فوقاش. إلا كان عندنا عندهم لو ميم دوغري. واش هاد لي دو بولينوم عندهم لو ميم دوغري؟ باش يكون عندهم لو ميم دوغري اشنو خص تكون هاد ا؟ إلا كانت كتساوي زيرو واش غادي يكون عندهم لو ميم دوغري؟ إلا عطيناها زيرو تعطيني زيرو في إكس كاري دونك تا إكس كاري مبقاش عندي. داكور. دونك أول حاجة خص يكون ديفيرون دو زيرو. وماشي غير يكون ديفيرون دو زيرو خصو إكزاكتومون يكون كيساوي ليا جوج. خصو يكون كيساوي ليا جوج باش نحقق الشرطين بجوج.
يكون لو دوغري متساوي ويكون لي كوفيسيون متساويين، يعني لو كوفيسيون ديال هادي كيساوي لي الكوفيسيون ديال هادي. داكوغ؟ زكريا باش خاصها تكون كتساوي؟ باش خاصها تكون كتساوي؟ باش يكونوا هاد لي دو بولينوم متساويين شنو خصنا؟ عندنا هنا لو اكس مع لو اكس، دابا تاكدنا لنا لو دوغري ولا عطينا الشرط باش يكون لو دوغري متساوي. خصنا بي بلس 1 هاد الكويفيسيون خصو يكون كيساوي ليا لو كويفيسيون ديالها يكون كيساوي ليا موان 3. اي لو ديرنيير ولا لا ديرنيير كونديسيون خصنا سي تكون كتساوي ليا داكوغ. هادي هي لا سول كونديسيون باش يكونوا هاد لي دو بولينوم متساويين. خص لي كويفيسيون ديالهم كيكونوا متساويين وخص لو دوغري ديالهم كيكونوا متساويين. داكوغ. نعطيو ان اوتر اكزومبل. Un autre exemple de deux polynômes. C'est le polynôme g de x qui est 2x carré plus 4x plus 1. F de x, 3x3 plus ax carré plus 2. واش هاد لي دو بولينوم نقدر نقول انهم متساويين؟ علاش؟ اول حاجه الشرط الاول ما تحققش. عندنا جوج اكس كاري، يعني هذه لو دوغري ديالها لو دوغري ديال جي، لو دوغري ديال جي دو اكس شحال هو؟ سي هو 2. وهنايا عندنا لو دوغري هنايا 3 فوا اكس كاري، دونك لو دوغري ديال اف كيساوي لنا 3. لو دوغري ديالهم مختلف، دونك لي دو بولينوم سون ديفيرون ما متساويينش. Donc le degré de g de x qui est le degré de f de x, alors f de x est différent de g de x. Ça fait la chose. Donc je fais un polynôme, la définition du polynôme, où je fais le degré d'y. Alors, autre chose à dire, c'est باش نديرو